السلام عليكم طلاب، أنا من سهراء وراح أبدي بشرح الجزء الثالث من الفصل الثالث من كتاب The Study of Language للكاتب جورج يل. فاليوم عندنا manner of articulation. شنو يعني manner of articulation؟ manner of articulation اللي هي معناها طريقة النطق، مو بس مكانها اللي هو place of articulation، لا، هالمرة عن شنو نحكي؟ هالمرة نحكي عن طريقة النطق، شلون ننطقها، شلون ننطق هذه الأصوات، تمام؟ So far we have concentrated on describing consonant sounds in terms of where they are articulated. يقول لحد هسه احنا ركزنا على شنو؟ Describing consonant sounds in terms of where they are articulated. where يعني وين المكان، يعني احنا عن شنو ركزنا على مكان النطق، تمام؟ We can also describe the same sounds in terms of how they articulated. احنا نقدر هم نوصف الأصوات بطريقة نطقها، مو بس مكان نطقها، يعني بطريقة نطقها إنه شلون نطقت هذه الأصوات، شلون أنتجت هذه الأصوات، تمام؟ Such a description is necessary if we want to be able to differentiate between some sounds which in the preceding discussion we have placed in the same category. يقول هذا الوصف such a description is necessary. هذا الوصف يكون ضروري، يعني إنه حتى أميز يكون ضروري if we want to be able to differentiate between some sounds. يعني هذا الوصف، هذا اللي هو manner of articulation، راح يكون ضروري لما أنا أريد أميز بين الأصوات اللي هي نفسها كانت بنفس القسم، يعني إحنا وضعناها بنفس القسم، نفس المكان، تمام؟ يعني بنفس المكان اللي هي مثلا bilabial وغيرها. يعني هذه الأصوات اللي هي bilabial أكو اختلاف بيناتن، أو حتى labiodental هم أكو اختلاف بيناتن، تمام؟ فهسه راح نشوف إن شلون أفرق بيناتن. يقول for example we can say that ت and س، مثلا هسه هذه صوتين اللي هي الت والس are both voiceless alveolar sounds. هذه الت والس هن اثنينهن voiceless، اثنينهن ما بيهن اهتزاز بالحبال الصوتية، واثنينهن alveolar اللي هي الالفيولا يعني شنو هو؟ معناها انه اللسان، حافة اللسان تلامس الالفيولارج، فلهذا السبب راح من انتج الصوت راح شو اسميه alveolar، تمام؟ alveolar sounds. how do they differ؟ لان اثنين هن alveolar sounds، الت والس اثنين هن alveolar sounds. زين شلون يختلفن اذا هن اثنين هن alveolar sounds؟ هسه ايش راح يقول they differ in their manner of articulation. هن يختلفن شلون؟ بالmanner of articulation، يعني شنو؟ يعني بطريقة نطق هذه الأصوات. يعني هنا صح إنه بنفس المكان، بس طريقة نطقهن، طريقة إنتاج هذه الأصوات تكون مختلفة. That is in the way they are pronounced. يعني شنو؟ يعني بالطريقة اللي أنا لفظت هذه الأصوات، تمام؟ the T sound is one of a set of sounds called stops, and the C sound is one of a set called fricatives. هذه الT sound شبيها التي ساوند شو نسميها stops، من مجموعة اللي هي شنو اسمها stops. بينما السي ساوند، السي هذه من يا مجموعة نسميها fricatives. وهسه راح ناخذ شنو يعني stops وشنو يعني fricatives يعني بهذه راح ناخذهن النقاط اللي هي stops. stops يعني شنو؟ stops of the sounds we have already mentioned. هسه الأصوات اللي احنا ذكرناهن راح نجزئهن، اكو بيهن stops، اكو بيهن fricatives، اكو بيهن affricates وغيرها. فstops اللي هي اصوات الستوبس. هسه هذني كلهن الاصوات اللي هي البابا، تادا، كاجا، ذني كلهن شنو هو؟ ذني كلهن stops. زين ليش انا اصلا سميتهن stops؟ فيقول are all produced by some form of stopping. يعني هذا الهواء اللي هو قلنا هسه احنا شلون اصلا ننتج الصوت؟ مو قلنا الهواء يطلع من الرئتين وبعدين يروح للقصبة الهوائية اللي هي الويند بايب، وبعدين للحنجرة اللي هي اللارynx اللي بيها vocal cords او vocal tracts اللي هي نسميها الحبال الصوتية، وبعدين من يطلع من هذه الحبال الصوتية اما يروح للفم يا اما يروح للانف، يعني اما يروح للتجويف الفمي يا اما يروح للتجويف الانفي، ومن يروح للتجويف الفمي هذني الاصوات شو نسميهن ستوبس. يعني شنو؟ يعني هذا الهواء انحبس بداخل الفم لفتره قصيره كلش، فشنو اسميهن ستوبس؟ ليش؟ لان توقف هذا الهواء انحبس وين؟ بداخل الفم. فهسه عندنا البابا، تادا، كاجا، هذني كلهن شو اسميهن ستوبس. ليش اسميهن ستوبس؟ قلنا are all produced by some form of stopping of the air stream. يعني اكو توقف هذا الهواء، يعني هذا الهواء ايش راح يصير؟ راح يتوقف، راح ينحبس بداخل الفم
وبعدين شنو very briefly راح ينحبس لفترة قصيرة، وبعدين then letting it go abruptly، وبعدين شنو بعدين راح يطلع يعني بصورة مفاجئة. تمام، هذا الهواء راح يطلع مفاجئ. فهسه شنو هذا، شو نسميه هذا النوع؟ this type of consonant sound resulting from a blocking or stopping effect. فهذا النوع اللي هو this type of consonant sound، هذا النوع اللي هو resulting from a blocking يعني حجب الهواء، حجب الصوت يكون بداخل الفم. تمام، الفترة قصيرة from a blocking or stopping effect on the airstream is called stops. فهذه كلها شو نسميه stop أو شو نسميها plosive اللي هي التسمية الثانية. هذا طبعا ممكن يجيكم تعريف وانتم راح تعرفوه بهذه الطريقة اللي هي شو تقولون this type of consonant sound resulting from a blocking or stopping effect، يعني انه الهواء راح يتوقف لفترة قصيرة on the airstream is called stop. فشنو نسميه stop أو plosive. أو ممكن حتى انه يجيكم سؤال شنو هي الأصوات الستوبس، اللي هي ب ب ت د ك ج، ذني كلهن نسميهن stops. زين هسه a full description of the t sound at the beginning of a word like ten is a voiceless alveolar stop. هذه الت مثل بكلمة ten، فهذه الت شنو هو voiceless اللي هي شنو stop. تمام، فهسه حتى عندنا الب والب، مثلا هسه انا من جاي اريد اقول ب بعو الهواء راح يبقى محبوس بداخل الفم الى ان ينفتح الفم ويقول ب والهواء يخرج، فهذه شنو stop نسميه. ليش؟ لان راح الهواء ينحبس بداخل الفم لفترة قصيرة وبعدين يخرج فجأة. تمام، فاللي هي ب ب ت د ك ج ذن كلهن شنو stops. فهسه عندنا in some discussions only the manner of articulation is mentioned, as when it is said that the word bed for example begins and ends with voiced stops. هذه كلمة bed مين بادية ومنتهية؟ بادية بحرف البي اللي هو يلفظ ب صوت الب، والدي اللي هو يلفظ د صوت الد. فهسه بادية ومنتهية بمن؟ بالستوبس اللي هي الب والد، ذن اثنينهن من الأصوات الستوبس. فهذه كلمة bed بادية ومنتهية بأصوات stops. تمام، begins and ends with voiced stops، واللي شنو هي هذه الب والد؟ اثنين هذني voiced، يعني شنو؟ يعني اكو اهتزاز بالحبال الصوتية. فهسه عندنا الفريكاتيفز. اللي هي يقول the manner of articulation used in producing the set of sounds. manner of articulation يعني طريقة النطق، طريقة لفظ هذه الأصوات اللي هي الفا والفا والثا والذا والسا والزا والشا والجا. هذه كلهن شلون أنا قدرت أنطقهن هذه الأصوات involves almost blocking the airstream and having the air push through the very narrow opening. يعني أنا من أنطق هذا الصوت الفا والفا ايش راح يصير؟ راح بالبداية شو يصير؟ الهواء راح ينحبس وراح تكون فتحة كلش ضيقة اللي هي راح يعبر من عندها الهواء. تمام، يعني شلون؟ مثلا هسه صوت الفا شلون ألفظه هذا صوت الفا؟ شلون أنطقه بالأسنان العليا تلامس الشفة السفلى. زين هسه أنا من راح هذه الأسنان العليا تلامس الشفة السفلى، شلون راح يطلع الهواء؟ بعد الهواء راح ينحبس بهذه الحالة وراح تبقى فتحة كلش ضيقة، هذه الفتحة اللي هي راح يعبر من عندها الهواء. مثلا سيقولوا فا، شوفوا هذه اللي هو صوت الفا، من تتلامس الشفة السفلى والأسنان العليا ايش راح يصير؟ راح تبقى بس فتحة قليلة، هذه الفتحة القليلة راح يعبر من عندها الهواء. تمام، as the air is pushed through a type of friction. زين هذه الفتحة الضيقة هذه اللي هي انحبس الهواء وبقت بس فتحة قليلة كلش يطلع من عندها هذا الهواء، ايش راح يصير؟ راح يصير friction. اللي هو شنو معناها friction؟ معناها احتكاك. يعني هذه الأصوات أنا شو أسميها احتكاكية، يعني fricatives. ليش؟ لأن صار احتكاك، لأن أنا من راح ألفظ هذا الصوت هذا صوت الفا مثلا، أو حتى الفا همه، أو الثا والذا، هذه كلها شنو؟ راح الهواء يبقى محبوس بداخل الفم وفتحة ضيقة راح تبقى، ومن هذه الفتحة الضيقة راح يخرج من عند الهواء. تمام، فهسه هذا التعريف مالتها.
اللي هو almost blocking the air stream and having the air push through the very narrow opening. يعني راح يطلع من ال narrow opening اللي هي فتحة ضيقة. as the air is pushed through، فبينما هذا الهواء يمر a type of friction. ايش راح يكون؟ راح يكون لي احتكاك. تمام؟ a type of friction is produced and the resulting sounds are called fricatives. فهذه من راح يكون فتحة ضيقة وراح يمر منها الهواء، راح يصير احتكاك، وهذا الاحتكاك من راح تصير أصوات. يعني ما راح أقدر أنتج أصوات. إيش راح أسميها هذه الأصوات؟ راح أسميها احتكاكية، اللي هي عندنا أصوات الاحتكاكية اللي هي الفيفي وثاذة وسازة وشاجة. فهسه عندنا if you put your open hand in front of your mouth when making these sounds fa and se in particular, you should be able to feel the stream of air being pushed out. فهسه انتوا إذا تجربون تنطقون هذه الأصوات، مثلا عندنا صوت الفا والسا، هذه إذا تجربوها the usual pronunciation of the word fish، فش راح تحسون؟ راح تحسون إنه أكو هواء قوي، يعني إنه هواء احتكاك راح يبين على ايدكم. مثلا هسه تحطون ايدكم هيجي وتقولون، يعني مثلا تقولون هذه الفا والسا مثلا، او هذه شنو راح تحسون بالهواء يكون على ايدكم. you should be able to feel the air stream of being pushed out. The usual pronunciation of the word fish begins and ends with the voiceless fricatives fa and she. فهذه يعني من هسه تقولون كلمة fish، فهذه الفا والشا اثنينهن شنو هو؟ ذني نسميهن fricatives. تمام؟ the word those وحتى كلمة those هذه هم بي من بادية ومنتهية، بادية بذا ومنتهية بزا. بهاي الحالة ذني شنو هو those ذني fricatives اللي هي voiced fricatives. the sound ها وعندنا هم شنو هو؟ عندنا هنا صوت الها. صوت الها هذا شنو؟ هذا هم fricative. تمام؟ the sound ها as in hi or hello is voiceless and also usually included in the set of fricatives. وعادة شو يكون؟ يعني عادة شو يكون هذا صوت الها من مجموعة الفريكاتيفز اللي هي الأصوات الاحتكاكية، بس هو شنو هو voiceless. تمام؟ فهسه عندنا affricates. شنو يعني affricates؟ affricates يقول هذه affricates شنو سويت؟ هذه الافريكيتس. الافريكيتس جامعت لكم بين الستوبس، بين الأصوات الستوبس وبين الفريكاتيفز. يعني شلون؟ هسه راح ناخذها. الافريكيتس هو يقول if you combine a brief stopping، يعني إذا تدمج a brief stopping اللي هو توقف لفترة قصيرة، brief stopping of the airstream، توقف الفترة قصيرة للهواء، يعني هذا الهواء راح يتوقف لفترة قصيرة with an obstructed release. ويا شنو؟ ويا يعني إذا تدمج هذه الفترة القصيرة من توقف الهواء ويا شنو تدمجها؟ تدمجها ويا الأصوات اللي هي يعني تخرج من فتحة ضيقة اللي هي تسبب احتكاك. فهذه ايش راح يطلع عنا هنا؟ راح يطلع عنا تنتج لنا الافريكيتس. تمام؟ اللي هي أصوات الافريكيتس اللي وش يقول causes some friction you will be able to produce the sounds ch and j. هذه شنو الch والj؟ ذني africates اللي هي شو نسميهن؟ africates. يعني شلون؟ يعني هسه عندنا الأصوات الستوبس، مو عندنا هي من عندهن با با وتا دا وكا جا. التا منين؟ التا من الستوبس، هذه التا من الستوبس. زين، هذه الشا منين؟ الشا من الفريكاتيفز. التا من الستوبس اللي قلنا انه الهواء يتوقف لفترة قصيرة بالفم، يعني ينحبس بداخل الفم لفترة قصيرة وبعدين يخرج يعني بفجأة. تمام؟ اما الفريكاتيفز اللي هي شنو هو؟ اللي هي الاحتكاكية. هذه الفريكاتيفز اللي هي شنو احتكاكية؟ اللي هي قلنا انه تكون مجرد فتحة ضيقة ويخرج من عندها الهواء. تمام؟ وراح يسبب الاحتكاك. تمام؟ فهسه هذه التا شنو؟ التا هذه من الستوبس اللي هي شنو؟ يعني من الأصوات اللي تتوقف بداخل الفم وبعدين تخرج. فهذه شنو؟ التا من الستوبس. اجت وياها الشا هذه الشا اللي هي شنو؟ هذه الشا من الفريكاتيفز الاحتكاكية. زين، هسه إذا أدمجن اثنين ايش راح يصير؟ راح يصير صوت الشا.
اللي هو شنو هذا التشي؟ يعني بالبداية من أريد ألفظ التا إيش راح يصير؟ راح يتوقف الهواء داخل الفم، والشي راح يصير احتكاك. فبهذه الحالة أنا إيش راح أكون راح أكون أفريكت، اللي هو شنو هذا الأفريكت؟ اللي هو هذا الصوت اللي هو شو نسميه؟ التشي. فهذا شنو هذا التشي؟ هذا نسميه أفريكت، تمام؟ اللي هو يجمع لي بين الستوبس، يجمع لي من الستوبس ومن الفريكاتيفز، فش يكون أفريكت. نفس الحالة ويا صوت الجي. أما هسه عندنا صوت الجي، هذا الجي هم منين جايني؟ هذا الجي جايني من صوت الدي اللي هو من الستوبس، الدي اللي هو من الستوبس، والجي اللي هو من الفريكاتيفز، الجي اللي هو من الفريكاتيفز. فهذه الدي من الستوبس هم نفس الحالة، الهواء راح يتوقف بداخل الفم وبعدين يخرج هذا الهواء فجأة. بينما الجي من الفريكاتيفز اللي هي منين جاية هذه الفريكاتيفز؟ هذا صوت يعني شلون أنطقه؟ هذا صوت الفريكاتيف اللي هو اللي فتحة ضيقة ويخرج من عنده الهواء حتى يسبب احتكاك. فهسه من نمزج شنو اثنينهن، يعني ادمج اثنينهن، ايش راح يصير؟ راح يصير افريكت. يعني شنو؟ يعني هو combine، if you combine، هذه هو قايل لكم if you combine a brief stopping، يعني تدمج هذا الستوبينج اللي هو من الستوبس، الاصوات الستوبس، مثلا عندنا التي او الدي ويا ويا الفريكاتيفز اللي هي عندنا الشي او الجي، حتى شنو؟ حتى تكون افريكت، اللي هي شو نسميهن؟ افريكت، اللي هي التشي والجي. هذه شنو؟ أفريكت. هذه التشي والجي ذني أفريكت. زين هسه يقول these are called Africats. هذه شنو أسميها Africats and occur at the beginning of the words cheap and jeep. وذني وين يصيرن؟ عندنا مثلا كلمات الcheap هاي CH شنو تنكتب؟ يعني شنو ترسم بالرسم الصوتي؟ تصير تشي، تكتب تشي ترسم بالرسم الصوتي تشي. ف cheap and jeep هذه هم شنو؟ بالجي jeep. And the first of these there is a voiceless affricate. شنو موجود voiceless affricate اللي هو التشي. أول كلمة اللي هو التشي مثل كلمة cheap. And in the second a voiced affricate، وهذه الvoiced affricate اللي هو الجي. هسه عندنا nasals. شنو يعني nasals؟ النازلز اللي هي most sounds are produced orally. يقول أكثر الأصوات شلون أنتجها أو أنطقها؟ أنطقها عن طريق الأورال كافيتي، يعني أنطقها أو أنتجها عن طريق التجويف الفمي، تمام؟ يعني عن طريق الفم orally، عن طريق الفم. معظم الأصوات أو أغلب الأصوات شو تكون يعني تنتج عن طريق الفم. فيقول with the velar raised، فأني لما أنتج هذا الصوت عن طريق الفم إيش راح تصير بالفيلم؟ الفيلم إيش راح تكون مرتفعة. خلينا نشوف شنو يعني الفيلم تكون مرتفعة. هذه شنو نسميها فيلم. فهذه لما أني أنتج الصوت عن طريق الفم، هذه الفيلم إيش راح تكون مرتفعة، حتى شنو؟ حتى الهواء يعبر من الفم، زين أنا إذا أريد أنتج الصوت عن طريق الأنف شو راح يصير بهذه الفيلم؟ هذه الفيلم راح تنزل حتى شنو؟ حتى الهواء يعبر منين؟ من الأنف، تمام؟ هذه هي الفيلم. هذه هسه نرجع، معظم الأصوات هي تنتج عن طريق الفم لما تكون الفيلم مرتفعة preventing airflow from entering the nasal cavity. فلما هذه الفيلم تكون مرتفعة الهواء ما راح يقدر يعبر من النيزل كافيتي، يعني الهواء ما راح يقدر يعبر من الأنف. ليش؟ لأن هذه الفيلم مرتفعة، هذه الفيلم راح تحجب النيزل كافيتي، راح تحجبها، راح تسدها عن، يعني راح ماكو طريق انه ما راح تقدر، هذا الهواء ما راح يقدر يمر من الأنف. ليش؟ لأن الهواء محجوب، يعني انه هذه مغلقة تكون. ليش؟ لأن النيزل الفيلم تكون مرتفعة. بينما إذا هذه تنزل الفيلم إيش راح يصير؟ الهواء راح يمر من الأنف. ليش؟ لأن ما راح يقدر يمر من الفم. ليش؟ لأن الفيلم تكون نازلة، تمام؟ فيقول when the venom is lowered، فهسه لما الفيلم تكون نازلة when the venom is lowered and the air stream is allowed to flow out through the nose، ولما الهواء يقدر انه يمر من الأنف،
through the nose to produce and ing. حتى شنو؟ حتى ينتج هذه الأصوات اللي هي and ing. حتى شنو؟ حتى يقدر ينتج أصوات الماء والنا والإنج. The sounds are described as nasal. شو راح تصير؟ شو راح تنتج يا أصوات؟ الأصوات اللي هي أوصفها على شكل nasals، اللي هي شنو؟ يعني إنه تمر من الأنف، فشنو أسميها nasals. These three sounds are all voiced. هذه الأصوات الثلاثة اللي هي الماء والنا والإنج، ذني كلهن شنو؟ ذني كلهن نسميهن voiced. تمام؟ the words morning, knitting and name، هذه الكلمات مثل morning, knitting, name، ذني ثلاث كلمات يبدأن وينتهن بالنيزلز، الأصوات النيزلز. مثلا morning بادية بصوت الماء ومنتهية بالإنج، هذا صوت الماء والإنج ذني اثنين شنو النيزلز. حتى knitting بما أنه الكي لا تلفظ إذا يجي بعدها N، فش راح ألفظها؟ راح ألفظها knitting. فهذه knitting بمن بادية بالنا ومنتهية بالإنج. and name، وحتى كلمة name بادية بالنا ومنتهية بالما، فهذه شنو؟ name begin and end with nasals، يعني شنو؟ يعني بادية ومنتهية بأصوات nasals. هسه عندنا الليكويدز اللي هي شنو؟ يقول the initial sounds in lead and red، الأصوات اللي كلمات lead و red ذني شو نسميهن يعني شنو نوصفهن liquids. ليش؟ they are both voiced، ذني اثنينهن شنو؟ voiced. اللا sound شو يكون هذا اللا؟ نسميه شنو؟ lateral liquid. ليش نسميه lateral liquid؟ هسه راح يقول ليش احنا نسميه lateral liquid. يقول the la sound is called a lateral liquid. شو يعني lateral liquid؟ يعني formed by letting the air stream flow around the sides of the tongue as the tip of the tongue makes contact with the middle of the alveolar ridge. هاي لحد هنا. يقول lateral liquid يعني شنو lateral liquid؟ يعني هسه أنا شلون أنطق أو أنتج صوت لا هذا شلون أنتجه لما اللسان يلامس يعني اللسان لما يلامس الالفيولار ريدج. هذه اللسان راح يلامس الالفيولار ريدج اللي هي بالبالت موجودة. فهنا الهواء منين راح يمر؟ الهواء راح يمر من جوانب اللسان، يعني من الصفحة اليمنى واليسرى. تمام؟ فالهواء راح يمر من جوانب اللسان، فلهذا السبب أسميه lateral. تمام؟ lateral liquid. ليش؟ لأن الهواء راح يمر من جوانب اللسان. A ra sound at the beginning of red is formed with the tongue tip raised and curled back near the alveolar ridge. بينما صوت الرا هذه the ra sound at the beginning of red اللي هي موجودة بكلمة red is formed with the tongue tip. شلون أني أنتج أو أنطق صوت الرا؟ هذه الtongue tip حافة اللسان raised يعني مرتفعة and curled back مرتفعة وملتفة للخلف near the alveolar ridge المن قريبة للالفيولار ريدج. بينما هسه الجلايدز اللي هو the sounds و and yeah، هذه الأصوات اللي هي الوا واليا are described as glides. هذه الأصوات شنو أوصفها كglides؟ يعني شنو؟ يعني they are both voiced and occur at the beginning of we, wet, you and yes. هذه الأصوات شنو أوصفهن voiced اللي هي الوا واليا. وين موجودة هذه الأصوات؟ موجودة بكلمات مثل we, wet, you and yes. الوا موجودة مثل we و wet، واليا مثل you and yes. These sounds are typically produced with the tongue in motion. يعني شنو؟ يعني هذه الأصوات أنا شلون أنطقها لما اللسان يكون متحرك، يعني بحركة. يعني أنطقها لما اللسان يكون بحركة. هسه نقول we اللسان شنو راح يتحرك؟ اللسان شنو يتحرك؟ يعني شنو؟ يعني gliding. تمام؟ or gliding to or from the position of a vowel. هذا اللسان راح يتحرك من موقع الفاول اللي هو علة، حرف العلة أو صوت العلة، صوت العلة and are sometimes called semi-vowels. هذني صوت الواو والياء شنو أسميهن semi-vowels. يعني شنو يعني semi-vowels؟
semi vowels يعني هذه الأصوات لما تتحرك إنه شلون الجاي تتزلج إنه من صوت إلى يعني من موقع إلى موقع ثاني، من موقع الفاول اللي هي شنو أسميها semi vowels. هسه مثل من أقول و اللسان شنو يتحرك، تمام. فإن some approaches the liquids لا and ra هذه الأصوات اللي هي اللا والرا لأني شنو نسميهن اللا والرا and glides و and يا هذه الأصوات اللي هي liquids اللا والرا والglides الوا واليا are combined in one category called approximants. هذه الأصوات اللا والرا والوا واليا مرات اثنين يجمعوهن شو يسموهن approximants. شنو يعني approximants؟ approximants يعني من أريد أنتج الصوت، وهذا الصوت من أنتجه الشفاهة تكون متقاربة لبعض بس ما تلامس بعض، يعني الشفة العليا والسفلى تكون متقاربة بس ما تتلامس. مثلا لما تقولون صوت را هنا الشفاه شنو تكون متقاربة، تمام. العليا والسفلى شو تكون متقاربة. مثلا من أقول صوت را وحتى صوت و هذه شنو تكون الشفاه متقاربة بس ما تتلامس. هسه عندنا الglottal stops and flaps. هذه الglottal stops and flaps يقول there are two common terms used to describe ways of pronouncing consonants. يقول اكو two common terms، اكو مصطلحين شائعة، يعني هذه المصطلحات الاثنين تكون شائعة to describe ways of pronouncing consonants. حتى شنو حتى توصف هذه طرق يعني لفظ consonants الأصوات الساكنة which are not included in the chart presented earlier اللي هي ما موجودة. يعني هاي اكو طرق حتى شنو حتى توصف هذه لفظ هذه الأصوات الساكنة اللي هو هذا اللفظ، يعني هذه الطرق ما موجودة بالشارت اللي أخذناه. الشارت اللي هو الجدول اللي استونا أخذناه مال place of articulation أو manner of articulation العفو اللي هو manner of articulation اللي هي شنو هاي الطرق. يقول عندنا مثلا the glottal stop. هذا glottal stop اللي هو شنو الرمز مالته؟ الرمز مالته هذا اللي يشبه علامة الاستفهام. فيقول the glottal stop represented by the symbol هذا اللي يشبه علامة الاستفهام. يقول occurs when the space between the vocal folds the glottis is closed completely very briefly then released. يقول هذا glottal stop شو وقت يصير هذا glottal stop occurs when the space between the vocal cords. هذا glottal stop شو وقت يصير لما هذه السبيس اللي هي المسافة between the vocal folds المسافة بين الحبال الصوتية تكون يعني متقاربة أو إنه كأنه منغلقة المن الفترة قصيرة، يعني راح يصير في التوقف، تمام. يعني هذه الحبال الصوتية تكون منغلقة لفترة قصيرة بعدين شنو بعدين راح تنفتح مرة ثانية then released، يعني هذه بعدين شنو بعدين راح ترجع تنفتح. مثلا هسه عندنا try saying the expression مثلا هسه نقول هذا expression اللي هو بين الأولى الثانية شنو أكو glottal stop، يعني شنو يعني أكو توقف. فيقول between the first and the second we typically produce a glottal stop. هنا شنو عندنا glottal stop، يعني هاي المسافة يعني هذه التوقف، هذا شو نسميه التوقف اللي هو نسميه glottal stop. يقول some people do it in the middle of meaning no meaning no. اكو ناس شو يقولون، اكو ناس يسوون هذه glottal stop وين مثلا بال meaning no يعني لا هذه and others put one in a place of te. وهذه glottal stop اكو مرات شنو هو ما يلفظون التاء، وهذه التوقف اللي هو صراحة شلون التوقف انه ما يلفظون هاي التاء راح داخل الكلمة ما يقولون هذه التاء، فش راح يصير glottal stop. مثلا هسه عندنا butter اللي هي الزبدة، مثلا شو يقولون بقى هذه مثلا، او bottle اللي هو البطل، فش يقولون bottle هذه مثلا. التاء هنا صارت glottal stop. فأسا يقول place of te when they pronounce Batman quickly. فلما يقولون Batman quickly يعني لما يقولون هذه Batman
بصورة سريعة يعني بطريقة سريعة ايش راح يقولون؟ راح يقولون باتمان، باتمان يعني يقصدون باتمان. فهذه التاء من ما لفظت شنو معناها؟ معناها glottal stop. You can also produce a glottal stop if you try to say the words butter or bottle. يقول لك انت تقدر تسوي هذه الجلوتال ستوب حتى بكلمة butter أو البوتل. مثلا شو تقول هذه الباتر؟ تقولها بقى هنا صارت التاء جلوتال ستوب من ما لفظتها بقى. أو بوتل اللي هو بوتل، هاي طبعا وين موجودة؟ موجودة بالكوكني أكسنت يعني بريطانيا بلندن، تمام؟ كوكني اكو منطقة اسمها كوكني. فسيقول هذه التاء part in the middle، هذه without pronouncing the تاء part اللي هو يعني انت ما راح تقول هذا الصوت التاء من ما تلفظها. هاي شنو معناها؟ معناها glottal stop. This sound is considered to be characteristic of Cockney London speech. هذه وين موجودة؟ موجودة بمنطقة كوكني بالبريطانيا. البريطانيين بمنطقة كوكني هم يعني الكوكني speech هم أكثر شيء ما يلفظون يعني يسوون هيك هاي مال glottal stop، ما يلفظون التاء. ف try saying the name Harry Potter. حاول تقول هذا الاسم Harry Potter as if it didn't have the hair or تاء. قول هذا الاسم هاري بوتر وكأنه هذه كلمة هاري بوتر ما بيها لا صوت الH الهاء، لا صوت الهاء ولا حتى صوت التاء. فش راح تصير؟ هاري بوتر يعني هيك يلفظوها. فهذه شو نسميها؟ هم نسميها glottal stop. You will also hear glottal stops in the pronunciation of some Scottish speakers and also New Yorkers. وهذه وين موجودة؟ حتى عند السكوتش دولة من اسكتلندا أو من نيويورك هم اكو بيهم ما يقولون هذه التاء. فهذه شو يسموها؟ يسموها glottal stop. هسه عندنا الثانية اللي هي الفلاب. هذه شنو؟ هذه شايفين الأمريكان من يقولون التاء يقولوها على شكل د أو يسووها أصلا حتى على شكل ر. هذه شنو؟ هذه نسميها فلاب، تمام؟ فهسه راح ناخذها. يقول if however you are someone who pronounces the word butter يعني هيك يقولوها butter هيك يقولوها butter in a way that is close to butter هذه butter. يعني إذا أنت من النوع اللي يقولون يعني إذا أنت من هذه اللهجة اللي هي مثلا الأمريكان عندهم شو يقولون هذه التاء يسووها مثل الد اللي هي شو يسموها فلاب تاء، تمام؟ فلاب هذه يسموها. then you are making a flap. هذه شو معناها؟ معناها إنه أنت جاي تسوي هذه الفلاب. من تقول butter بدال الباتر هذه شنو؟ هذه flap. It is represented by da or sometimes ra. فهي هذه التاء تمثلها شنو؟ الدا بالفلاب، يعني بدال التاء يقولوها دا أو حتى مرات را. This sound is produced by the tongue tip tapping the alveolar ridge briefly. هذا الصوت شلون ينتج عن طريق التانج تيب حافة اللسان tapping the alveolar ridge briefly. يعني هذه حافة اللسان راح تلامس الالفيولار ridge الفترة قصيرة. Many American English speakers have a tendency to flap the t and d consonants between vowels so that in casual speech the pairs latter and ladder do not have distinct middle consonants. يقول أكثر الأمريكان شو يسوون؟ هذه التاء يسووا لها فلاب تاء. يعني شنو؟ يعني يلفظوها مثل الداء، يعني هذه صوت التاء يلفظوه مثل الداء. مثلا هسه عندكم latter وكلمة latter اللي هي بالأمريكي يقولون latter أو أصلا يعني وكلمة ladder و ladder لأن ماكو اختلاف بيناتهم بالأمريكي. ليش؟ لأن التاء يقولوها مثل الداء. فهاي كلمة latter شو راح يلفظوها بالأمريكي؟ راح يلفظوها ladder. وهذه ladder يعني سلم، هذه ladder و ladder ماكو كل اختلاف بيناتهم بالأمريكي. ليش؟ لأن latter شو راح يلفظوها؟ راح يلفظوها ladder لأن التاء راح يلفظوها د. وكلمة هذه ladder اللي هي معناها سلم هم راح يلفظوها د ladder. فهنا ماكو كل اختلاف بيناتهم. فهذه راح تسوي شوية إنه mispronunciation إنه أكو بيهم ما راح يفتهموها مرات. مثلا هنا راح ينطيكم مثلا Plato شو راح يقولوها Plato.
عبالهم غير شيء، فهسه راح ناخذها. يقول هذه اللاتة واللادة do not have distinct middle consonants، فهذه ما بيها فد، يعني هذا الميدل consonant، هذا الصوت اللي موجود بداخل هذه الكلمة التي والدي ماكو فرق بيناتهم. ليش؟ لأن التي لفظوها مثل الدي. nor do writer and rider، وحتى هذه كلمة writer و rider هذه هم شو يقولوها بالأمريكي؟ writer شو راح يقولوها؟ rider و rider اللي هو قائد أو يعني السائق شو راح يسموها؟ يسموها الرايدر. فهنا نفس اللفظ صارت. middle and middle هذه هم نفس الحالة. middle شو راح يقولوها؟ middle، وmiddle هي هم نفسها middle. ف they all have flaps، هذه كلها شنو؟ flaps. هذه التاء من اسويها د او ر، هذه شنو اسميها؟ اسميها flaps. The student who was told about the importance of Play-Doh in class and wrote in his notes as Play-Doh was clearly a victim of a misinterpreted flap. يقول مثلا هسه إذا طالب موجود بالقاعة والأستاذ قال إنه يعني إذا بدأ يحكي عن Play-Doh ويحكي عن أهميته وغيرها، فبما إنه الأستاذ راح يقول Play-Doh إيش عباله هذا الطالب؟ عباله إنه هي تنكتب د مو ت، تمام؟ فراح يكتبها Play-Doh بسبب اللفظ، فراح يصير عنده خطأ. This rather lengthy list of the phonetic features of English consonant sounds is not presented as a challenge to your ability to memorize a lot of terminology and symbols. It is presented as an illustration. يقول هاي مو حتى إنه أنت تحفظها وغير هذه، لا هذه حتى إنه أنت تفتهم الفرق بينهن وتوضح التوضيح بيناتهم. وهذه اللي هنا انتهت الجزء الثالث من محاضرة، يعني من الفصل الثالث. أما النهاية بقت بس محاضرة واحدة تقريبا على الأربعاء القادم. وإذا عندكم أي سؤال أو استفسار تقدرون تكتبوا بالتعليقات، وشكرا.